الهدف الثاني بقى النادي كارثه، كارثه بمعنى الكلمه. مش هقول لك بقى الباصه ولا انا هبص على لعيب واحد بس، هو مين؟ العش. بص يا سيدي ركز بقى معايا بقى، والله العظيم فكرني بايه؟ فكرني باللقطه دي. اسمع. ايوه الصوت جاي من هنا وجري كده محمد هنيدي في وش اجرام. العش اللعيب ده بتاعك اصلا وانت قريب منه، سابه وراح عند سيحه. سبته ليه يا عش؟ ما اعرفش. انت المفروض اصلا الكره اتلعبت لمصطفى فوزي، هو بص خلاص مع العش اقرب واحد. العش لا سابه بقى، قال لك ايه، خلي بيكهام يجري معاه ولا اللعيب ده يجري معاه، مش عارف مين اللعيب ده بتاع الاهلي ده. فالعش سابه وجري ناحيه المرمى بتاعنا، ناحيه سيحه، وسابه. لو كان العش مشي جنبه كان مش هيجيب كده على فكره، ان العش كان اقوى منه واسرع منه، كان هيجيبه. ولكن العش طبعا بقى قال لك لا، معاه واحد بقى مش هتعب نفسي اروح لسيحه. في صوت جاي من هنا فجري كده. فكرني بكده اقسم بالله. يعني غلطات دفاعيه قاتله، قاتله قاتله. عملت فيديو بعد الماتش على طول، قلت يا ريت الاهلي يعاقب اللعيبه دي، وفعلا كابتن سيد عبد الحفيظ كلم وليد صلاح الدين، كلم كابتن وليد، اللعيبه دي هتتعاقب، وخاصه طاهر محمد طاهر عشان الطرد. يعني اقول لك انا اللي قلته، يستحقوا العقوبه. وانا بعتقد، يعني بعتقد ان في يناير او في الميركاتو الصيفي، في يعني ناس كتير في الاهلي هتطير، ناس كتير جدا.